السلام عليكم. ما اول حاجة بغيت نقول لكم شكرا. يمكن salle de presse ما كانتش هايده في المغرب، donc جيتو تسندونا، donc merci beaucoup. ان شاء الله نكونوا à la hauteur ديال les efforts ديالكم وديال الجمهور ديالنا. على الماتش ديال تنزانيا، بحال اللي شفتوا depuis le début de la compétition، ما كانش ماتش ساهل، كان بزاف les surprises. الماتش الاول souvent مهم باش ندخلوا في la compétition. غنديروا بحال ديما، بحال في اي compétition اللي كنلعبوا، غندخلوا باش نجيبوا les 3 points ان شاء الله، باش نبداو مزيان la compétition، باش نهزوا الثقة من الاول. بالحق ça va être un match différent ديال الماتش اللي لعبنا في تنزانيا في كاس العالم. Nouvelle compétition, nouvelle motivation ليهم، s'adapter aux conditions تاهما. Mais الحمد لله، on est préparé pour ça. دابا on a bien travaillé علينا 15 يوم. Je pense que le groupe, ça fait longtemps كيخدم، كيتسنى غير الماتش يبدا باش ندخلوا في la compétition ان شاء الله. واش النظرة اللي كنا خدينا على تنزانيا ملي لعبنا معاها بقى هي نفس النظره، ولا يعني قريتوا الفريق الخصم اللي في افريقيا ما بقاش فريق ضعيف وفريق قوي؟ خصنا اشنو غندرسوا في الفريق الاخر؟ وكيف قلتي السي وليد، البداية كتكون هي اللي كتمهد الطريق باش ان شاء الله نمشيو بعيد. احنا لعبنا بعدا في دار السلام في واحد compétition les qualifications كاس العالم. C'était une autre épreuve, une autre compétition. هما دابا c'est un match اللي غيتلعب في 90 minutes مع la motivation اللي عندهم. شافوا تا هما les matchs اللي دازو في le premier tour، شافوا des surprises، شافوا الموزامبيك، شافوا لوغندا البارح، شافوا بزاف الفراقي اللي داروا الضغط، الغانا مع الكاب فير، donc غتعطيهم شوية شوية ولا بزاف الثقه. حنا ما كنشوفوش هادشي، حنا كنشوفوا حنا كيفاش خصنا ندخلوا في الماتش مع les certitudes اللي عندنا، مع l'envie اللي عندنا. من بعد ça reste un match de 90 minutes. كنساو هاد كاس العالم، قلتي كنا الرابع، les statuts ما كاينينش في la Coupe d'Afrique. ملي كتدخل في هاد la compétition مع l'envie، مع la chaleur، مع بزاف les détails، تقدر كلشي تقلب ولا ما عندكش l'humilité. بحال اللي كنقول، خصنا نكونوا humbles، نحترموا هاد الفرقة ديال تنزانيا باش ان شاء الله نجيبوا les 3 points. ولا عندنا هادشي، c'est les bons ingrédients باش نربحوا. Par contre ولا جينا بحال اللي قلتي، جينا الرابع ديال كاس العالم، غندخلوا غنربحوا، الماتش ساهل، واي واحد يسحب له ماتش ساهل غتشوفوا ملي ماشي شي ساهل. Donc voilà، اللي كيهمنا هي الربح ان شاء الله غدا. La motivation كاينه، donc voilà، عندي الثقة في اللاعبه. فقط السؤال اللي بغيت نسول هو على الحالة يعني البدنية للاعبين، وبالخصوص مزراوي، وكذلك الحالة الذهنية اللي عدلي بعد الوفاة نتاع الام ديالو. شكرا. ومع نصير، بحال اللي كنت قلت، كان عنده un petit problème au mollet، ça va beaucoup mieux، ça suit son processus. كنا عارفين حنا الماتش الاول ما غاديش يكون، الماتش الثاني مازال كنشوفوا واش الماتش الثالث. Après il est tombé un peu malade، عطلت شوية la récupération ديالو. بالحق voilà، حنا عندنا l'ambition ان شاء الله d'aller loin، donc les premiers matchs كنامنوا بلا نصير نقدروا ندوزو، وباش يكون موجود من بعد. C'est une stratégie ديالي et je prends la responsabilité ديال هادشي. Ensuite قلتي لي على عدلي، malheureusement بحال اللي شفتو، voilà، il a perdu sa maman. C'est quelque chose qui est très difficile pour n'importe quelle personne، surtout à l'âge اللي عنده. Mais c'est quelqu'un de très fort. خلينا ما تريناش معنا، خلينا مع الوالدة ديالو السيمانه. بالحق دابا راجع ب la motivation ديالو، وبغيت نقول له شكرا parce que voilà، pour venir dans ces conditions، بغيتي تجي تدافع على البلاد ديالك، ما تبقاش مع العائلة ديالك وتبقى معنا باش تدافع على البلاد ديالك، ça montre son envie يكون معنا. Et je voudrais lui dire en profiter pour lui dire merci. وليد الركراكي، واش ممكن انك تخلى على الحذر ديالك خلال المباريات الاولى، يعني تلعب باكثر هجوميا في خلال المباريات الاولى، خصوصا مع التصريحات ديال المدرب المنتخب التنزاني اللي حاول انه يقلل من قيمة الانجازات التاريخية اللي حققها المغرب لهذه القارة الافريقيه، وماشي غير ليه بوحده، واللي جات متناقضة مع تصريحاته الاولى؟ كيفاش انت كتشوف هذا الامر؟ Voilà، ال style de jeu ديالنا دابا انا علينا عام. ونص يمكن ولا 4 شهور اللي راني هنا. كتعرفوا le système de jeu, le style de jeu اللي عندنا. بحال اللي كنقول في l'équipe nationale، ما عندناش بزاف الوقت باش تجرب ولا باش tester. كاين في les clubs خصهم يبقاو عامين باش يديروا ال système، كيترينو كل نهار. Donc on a des certitudes في le style de jeu ديالنا، في le système. نقدروا نبدلوا en cours de match, pourquoi pas, ça dépendra du résultat, du scénario, mais on est dans nos certitudes. ومازال ما وصلناش المستوى ديالنا encore في هذا le style de jeu. À la deuxième question, c'est pas quelque chose qui m'intéresse, c'est pas quelque chose qui me on m'a rapporté les تخرجت. On n'a pas le temps حنا كمدربين ولا كلاعبين نضيعوا الوقت في هادشي. On est concentré à 200% في le match. انا غير على الكره، اللي غيطرا برا الكره كنخلي الجامعه ولا المسيرين ديالنا يديروا الخدمه ديالهم، mais c'est pas quelque chose qui m'intéresse sincèrement. Je vais revenir à ce système de jeu. Déjà, est-ce que vous avez eu le temps de travailler et bonifier ce système de jeu, et notamment cette fameuse animation offensive? Et est-ce que vous êtes satisfait de ce stage? Merci. Voilà, on a eu un peu جانا شويه د الوقت بعدا باش نخدموا par rapport aux semaines précédentes, parce que d'habitude عندنا غير 10 ايام في la date FIFA، والوقت ملي كيجيو كتبان لك غير السيمانه. هنا كان عندنا 15 يوم، donc خدمنا des automatismes, des schémas. بالحق après, c'est la réalité, c'est sur le terrain. غنشوفوا واش ils sont capables de l'appliquer au mieux par rapport au scénario, mais je suis confiant de cette animation offensive. ديما كنقولها، l'animation offensive، حتى واحد ما خصو يطيح في le piège ديال soi-disant عندنا un problème d'animation offensive. En tout cas بالنسبه لي كالمدرب، on a gagné des matchs à 2-0, 3-0. Après, بحال اللي قلت، des fois 1-0 et ça suffit. Le spectacle, bien sûr, ولا نقدروا نماركيو خمسة ونلعبوا واحد الكرة اللي جميلة، on va essayer. Mais ملي شفتوا depuis le début de la compétition, il y a eu des matchs très très fermés, très compliqués de voir des animations offensives. Ça joue beaucoup sur le talent individuel. حنا on a des certitudes et le piège اللي ما خصناش نطيحوا هي نخرجوا من les certitudes ديالنا. ربما كإطار وطني، كمدرب عالمي، أنكم تابعتوا النتائج ديال المباريات اللي مرات لحد حدود الساعة. لاحظنا بأن المنتخبات الكبيرة تعثرت بتعادلات مخيبة للأمل، مثلا مصر، الجزائر، هزيمة غانا، تعادل الكاميرون. بالتالي واش هذا غادي يخليكم حافز على أنكم تنبهوا المفاجآت ضد المنتخبات المغمورة كتنزانيا؟ لا، اللي مزيان وقلتيها مره مره، le calendrier كيعطيك un peu de chance. حنا لاعبين pratiquement les derniers, donc شفنا les résultats, donc حتى هادي غتعاوننا باش نفيقوا حتى الدراري ولا يسحب لهم وتا الجمهور ديالنا، ولكن يسحب لهم هاد Coupe d'Afrique غتكون سهله وغتجي غير quatrième mondial، غتدخل ال terrain وغتجيبها. ما غاديش تكون سهله وحنا عارفينها وعرفتها انا من الاول، mais on est motivés وعندنا الثقه في راسنا حتى حنا. ماشي غتخوفنا هادشي، mais كنعرفوا ملي باش تجيب نتيجه في la Coupe d'Afrique, chaque match خصك تكون بحال اللي قال ال capitaine 100%، وهادشي اللي بغينا ان شاء الله. غنحترموا هاد الفرقه، قلتها، ال groupe ما كانش شي فرقه اللي سهله، وهاد compétition ما كانش شي فرقه اللي سهله. اي فرقه وراتني عندها بلاصتها في هاد la Coupe d'Afrique et حنا كنخليوها من الاول. كنهضر مع الدراري والدراري كيهضروا بيناتهم، عارفين اللي il faut être à 100% ان شاء الله باش ما تكونش la surprise ضدنا.